حبايب قلبي، هذا الفيديو من ماليزيا ورا انقطاع طويل. وهاي طيور يمنا بالشارع، تجي طيور ما شارع اوكلها. هسه علمتهن علي يجني. ما نقدر نعيش بلا طيور. للونس عمي صار هواي قاطع علي كو مالي بماليزيا هسه اجازة. تدرون انتو اني عايش هنا انا وشغلي بالعراق. هسه اذا ارجع ان شاء الله يعني بعد ما معروف، يجوز على نهاية الشهر هذا بداية الشهر الجاي، حسب شو وقت ما يرجع الشغل ارجع اني. وطيورنا هناك موجودة وافراخ جدا عندنا، بس ما حد يخرج. وطيور قاعدة. فإن شاء الله من أرجع نشوفكم ونخرج الأفراخ سوا ونتفرج ونتونس. شنو رأيكم بذني؟ ذاك راس وديل، لأنه ما شارع هيجي وما حد يربي هنا، يجي يدبر الأكل. شوف هذا الفرخ الغرابلي. تعطين تمن ودخن. هذا الدخن ما عندي، ما طيور حب كانت. هو تمن. هذا اللاخجي رخيت أسود. شنو يا خالي؟ هذا اشعل. هذا حل. هذا الغرابي صغير. أحد يطير هنا. الطيور موجودة بالشارع. قبل والله كان عندي طيور ما زينة، سويت عندي كم واحد يطيرن جبت بدني من ما الشارع، وخليتهن يبزرن عندي وقمت اطير بفرخاتهن. بعدين راح انا كل شكلهن حية صعدت الهن، مدري ايش عادلهن كلهن. هاي قدام بيتها بالحديقة، انا بالحديقة مطرنا. هيك مقطع صغير للتواصل. اذا نزلنا طيور حلوة ويا ذني ذبيلهن اكيل اعود اصور لكم اياهن. انا اسف على الانقطاع واشتاقيت لكم هواية. تحياتي للجميع حبايب قلبي.